السلام عليكم. كنا بدينا اللايف الصباح ما كملناش. دابا نتمنى نجاوب على لي كيسيون اللي ما جاوبتش عليهم. واخا ما عرفتش فين نقدر نعاود نجبدهم. المهم، الناس اللي كانوا في اللايف الصباح باقي وكونيكتي دابا يعاودوا يطرحوا الاسئله ديالهم نجاوب عليهم ان شاء الله. هاد اللايف ان شاء الله مخصص لونطري اكسبريس. مخصص غير لونطري اكسبريس. اريما وكيبيك هذوك ما ندويش عليهم. اذا كاين شي سؤال كونسيرنو لونطري اكسبريس مرحبا. سلام ارسلان، مرحبا. السؤال كيتعلق بالهجرة لكندا عن طريق لونطري اكسبريس يكتبوه في كومونتير. اللي بغا يطلع لايف مرحبا. مرحبا سي ارسلان، تفضل. سلام لطفي. نجاوب السؤال ديال سي ارسلان، اسكو اريما اي سسبوندي؟ اريما ووزير الهجرة قال لك انه الناس اللي زويمي الدوسيي اللي غادي يتانيليو يقدروا يدوزوا الاريما. صافي لان اريما مازال خدام. غير لي ديتاي ديال الفونكسيونمون ديال اريما والديتاي ديالها والغري دو سيليكسيون كومون فا سيليكسيوني ولي بوين ديال كومون كيفاش غادي نعطيو البوين على كل حاجه باقي ما تحداتش. وما يمكنش نحسمو فيها حتى يدوز واحد القانون نحطوه لوا 9 تيدوز ان شاء الله في هذاك، وعاد يقدروا يدويو على اريما من جديد. دابا كاين واحد شد الحبل ما بين الكاك وما بين لي ليبيرو كونسيرنو هاد الدوسيي ديال ليميغراسيون. هو كاين صراع ما بين حزب الكاك وحزب لي ليبيرو، صراع ما بين اختصاص ديال كيبيك في مجال الهجرة واختصاص ديال الحكومة الفيدرالية. وهاد الصراع اللي كيدي الثمن ديالو هما الناس اللي دافعين لي دوسيي ديميغراسيون قدام. ما عرفوش واش الدوسي ديالهم يسخون تريتي ولا يسخون سوبريمي كوم سا. ما يمكنش نقولوا شي حاجه حتى يتصوت على القانون، وإلا داز راه لي دوسي غادي تسوبريما، وما داش شوف الحل اللي كاين. سوا غادي يدخلوا السيستيم اريما، سوا غادي يسوبريميوهم، سوا غادي باقي لحد الان ما كاين حتى شي حاجه نقدر نقول عليها. كيل بروفانس اكزاكتومون بور لونطري اكسبريس؟ لونطري اكسبريس في كندا كامله من غير كيبيك. مرحبا جواد. ياسين بن طار. بن عمور. اسكو ليكسبيريونس دوا تيتر دون ميم دومين ديتود؟ لا، تقدر يكون الدومين في جهه وليكسبيريونس في جهه اخرى. في لونطري اكسبريس كيعطيك لي بوين على الدبلوم اللي قريتي، وكاين لي بوين ليكسبيريونس بروفيسيونيل ما عندهم حتى علاقه. عبد الله سوان مرحبا. بونسوار سترا عبد العزيز. دريس مقتال. Pour ceux qui veulent un permis d'études, comment?
بيرمي ديتود غادي تقلب على l'univers واخا هذا ماشي الموضوع ديالنا نجاوب. بيرمي ديتود tu vas contacter l'université ولا ليكول اللي بغيتي تقرا فيها سولون سبيسياليتي ديالك، و روبريك ادميسيون هما غادي يقولوا لك شنو لي دوكيمون اللي طالبين، تصيفطهم ليهم وتبع معاهم. بالخير هاني رباح، مرحبا. سي كوا لا بروسيدور بور فير اونتري اكسبريس؟ لونتري اكسبريس غادي نشرحوه بعجاله. لونتري اكسبريس سي ان سيستيم دايره كندا. ملي كنقولوا كندا اور كيبيك عندها سيستيم ديميغراسيون ديالها بوحدها، وكندا راه كبار من كيبيك. اللي كيعرف غير كيبيك هي اللي كيعرف في بالو في المخيل ديالو ان كيبيك هي كندا. كيبيك غير بروفانس صغيره من تيريتوار كنديين كامل، غير هو كيبيك هما اللي كيدويو بالفرونسي بوحدهم، فرونسي يونيكم. واخا الا مشيتي لكيبيك ومشيتي لموريال وبغيتي تخدم غيخصك لونجلي، غير هما اللغه الرسميه اللي عندهم هي الفرنسيه. اور كيبيك اللي هي كندا كامله كيدويو بلونجلي، وعندهم سيستيم ديالهم هو لونتري اكسبريس. لونتري اكسبريس تحط في 2015. سي ان سيستيم كيعطي كل حاجه لي بوين. الا جمعتي لي بوين عندك واحد لا سوي اللي كيهزو عليها، تو فا اتر سيليكسيوني وتقدر تدفع الاقامه الدائمه. كيعطيو نقاط على الشهاده، كيعطيو نقاط على مستوى اللغه الفرنسيه والانجليزيه، كيعطيو نقاط على السن، كيعطيو نقاط على الخبره. كتجمع هادشي كتثبتو ليهم اوراق بشهاده الخبره، كتثبت اللغه بواحد الامتحان كدوزو تي اف، كدوز لونجلي الايلتس، كتجيب النقاط، كتجيب المعادله الشهاده اللي عندك في واحد لورغانيزم سبيسيال اللي هو ويس www.wes.org. كتصيفط ليه الشواهد ديالك كيعطيك المعادله. ملي كتجمع هاد الوريقات كتدخل واحد السيستم اللي دايره وزاره الهجره، كتحط المعلومات ديالك وكينقطوك على دوك المعلومات اللي عندك. الا جبتي داك المعدل كيعيطوا لك باش تدفع الاقامه الدائمه. ملي كتهز باش تدفع الاقامه الدائمه عندك 6 شهور ما بين الدات اللي تهزيتي فيها حتى يعطوك الفيزا 6 شهور. على داكشي دايرو تيقولوا اكسبريس لانه سريع. المسطره الهجره سريعه. إلا عندك الوثائق اللازمه والامتحانات اللازمه كلها، عندك 6 شهور باش تمشي لكندا. وكل حاجه عندها التفاصيل ديالها. الا بغيتو ندخلوا في التفاصيل ديال كل حاجه مرحبا. مع العلم انني داير فيديوهات خاصه على كل حاجه في القناه ديالي اللي هي انا نعطيكم الرابط في التعليق. Je suis maçon, est-ce que j'ai une chance? l'entrée express كيعزل المهن اللي هو لونتري اكسبريس كيعزل المهن كومون دير. في كندا على العموم كل مهنه عطيناها رقم اللي هو السي ان بي كود ناسيونال دو بروفيسيون، ومقسمينهم على كاتيجوري. كاين كاتيجوري 0 و A و B و C و D. في لونتري اكسبريس باغيين المهن اللي كاتيجوري 0 و A و B اللي هما العموم كيحتاجوا لواحد المستوى جامعي ولا تقني محدد. هذا لا يمنع انك اوطون كو ماسون عندك مثلا الباك ولا عندك باك بليس 2 وعندك ان بون نيفو فرونسي تقدر تدفع لونتري اكسبريس. possible entrée express francophone. possible entrée express francophone. ما فهمت السؤال. عاود اخويا عبد العزيز السؤال ديالك. صلاح مرحبا. سمير مرحبا. لطفي s'il vous plaît en bref quelles sont les principales obligations remplies pour garantir un bon dossier entrée express.
خاص يكون عندك لاج صغير موان دو 30 ans، خاص يكون عندك ديبلوم باك بليس 2 مينيموم، خاص يكون عندك مستوى اللغة فرنسي جيد، ومستوى اللغة إنجليزي متوسط، ويكون عندك خبرة أكثر من 3 سنين. Comment faire un trait express؟ جاوبنا هاد السؤال. Priez de ne pas supprimer le live pour voir ultérieurement. هاد اللايف راه كيكون في القناة ديالي لو 59 كازابلانكا. إلا درتي في اليوتيوب لو 59 كازابلانكا غيطلع لك القناة ديالي فيها الفيديوهات كلها متعلقة بلونطري اكسبريس. C'est officiel, ils sont annulés les dossiers, ils sont passés. لا الواقع ما وافقوش عليها لانه دابا كاين اخذ ورد ما بين الحكومه وما بين الحكومه الفيدراليه وما بين حكومه كيبيك، ومن موراهم حزب الكاك وحزب ليبيرو. كاين تجاذبات سياسيه بيناتهم، وعلى راسها هذا الموضوع ديال 18000 دوسي اللي غادي تانيولا. لي ليبيرو كيقولوا الحكومه ديال الكيبيك اذا كنت غادي تعوضي الناس واحد 1000 دولار كل دوسي، يعني في الطوطاج واحد 19 مليون دولار كنديان، هاد الفلوس انفيستيهم على الناس يخدموا مؤقت باش يتريطيو هاد الدواسه. واليوم ما تعطي فلوس خدمي ناس ويتريطيو لك هاد الدواسه. هو حقيقه الامر الكاك ما باغينش يتريطيو هاد الدواسه. علاش؟ لانه الاغلبيه ديالهم اصلا مغاربي، هما مابقاوش باغيين يدخلوا المغاربيين الكيبيك. على داكشي هما مبغاوش يتريطيوهم اصلا، وتيحتجوا كي الحجه ديالهم بانه هاد لي دوسي ما كيتوالموش مع حاجيات سوق الشغل الكيبيكيه، في حين انهم مازال ما طريطاهمش كاع، ما شافوهمش كاع هذاك الدواسه واش فيهم دي كومبيتونس ولا لا. و دي ريبورتاج كيخرجوا على الناس اللي هما دي دكتورون دي جون تري سون كاليفيي وكيتسناو. يعني الحجه ديال دوك الناس ما نتيا با بون. هما ما بغاوش يقولوها ان دوك الناس راه مغاربيين وما بغاوش يتريتيهم، وبغاو امبوزيو دي كريتير دو سيليكسيون او فافور لي فرونسي اوروبيان اللي عندهم ليكسبيريونس كيبيكوا، عندهم الكونطرا دو ترافاي، عندهم الريزيدونس او كيبيك. هادو اللي كيعطيو لي بوين كيطلعهم بور لا سيليكسيون في اريما. سي با اوفيسيال هاد السوبريسيون ديال 18000 دوسي. ووزارة الهجرة الكيبيكية عندها خيارات، يا اما تريتي هاد لي دوسي سو لا بريسيون ديال الحكومة الفيدرالية، ولا بريسيون ديال الناس، ولا بريسيون ديال الجمعية ديال مستشاري الهجرة، ولا يعدلوا القانون بحيث انه هاد لي 18000 يدخلوا في اريما ويطلعوهم هما الاولين، يعطوهم زعما الاسبقيه، ولا يسوبريموهم كما قالوا، يسوبريموهم ويعدلوا القانون كما بغاو ويدوزوه زعما بالفرص شيفور. انا اعتقد ان هادشي اللي غادي يكون، لان هاد الحكومه ما طلعت ما فازت بالانتخابات الا بهاد الوعود الانتخابيه، لانهم غادي يحدوا من الهجره ديال غادي يقنوا الهجره. والتقنين ديال الهجره عندهم كيفاش؟ انهم ما يبقاوش يدخلوا العرب والمسلمين، يدخلوا ناس اخرين. هذا هو التقنين اللي باغيين يديروا. مادام وعدوا الناس بهذا الشيء وبهذا الوعود طلعوا انتخابات، يعني خاصهم ينفذوا هاد الوعود الانتخابيه، وكنظن انهم غادي يدوزوا القانون. Je suis titulaire d'une licence en français. Moi et ma femme, j'ai 3 gosses, moins de 10 ans. J'ai une expérience depuis 2006 comme prof de français. Moi et ma femme, est-ce que je pourrais faire
اونتري اكسبريس وي فو بوفي فار لونتري اكسبريس. غير هو غادي يكون عندك مشكل ديال فون ديتابليسمون، لانكم نتوما تبارك الله عائله كبيره، عائله كبيره غادي يخص واحد المبلغ كبير اللي غادي تمشي به ان شاء الله. غادي نقولك شنو هو المبلغ. زوج وثلاثة الأولاد غادي يكونوا 26,000، 26,000 دولار، 26,000 دولار كندي، 26,701 دولار كندي. شوف نتا بشحال كدير بالعملة ديالكم إلا كنتو من الجزائر ولا كنتي من المغرب ولا من تونس. شوف هذاك هذا هو يكون مبلغ كبير. إلا ما كانش عندك مشكل ديال المبالغ المالية ماشي مشكل، غادي دير ليكيفالونس ديال الدبلوم ديالك، والمدام تا هي دير ليكيفالونس ديال الدبلوم ديالها، ودوزو بجوجكم امتحان اللغة. وانت الا كنتي غوكيغون برينسيبال غدوز، حاول دوز الامتحان ديال الانجليزيه. والا كان عندكم نفس الدبلوم ونفس المستوى ديال اللغه، وكانت المدام هي صغيره عليك، هي تكون غوكيغون برينسيبال، لان السن تا هو كيعطيو النقاط. كل ما كبرتي في السن كينقصوا النقاط. تكون المدام هي الغوكيغون برينسيبال وانت تكون اللي تمشي معاها. عبدو مرحبا. شحال اخي تقريبا ديال الفلوس بالدرهم يكفي المراه والزوج والوليدات؟ الله يحفظك. المراه وزوج وليدات يخصك اخويا 12 مليون، 12 مليون اللي هي 15,772 دولار كندي. 11 مليون وشي حاجه على حسب العمله. لا بلاتي، شحال اخي تقريبا ديال الفلوس يكفي المراه وزوج وليدات؟ ثم 23,000 دولار، 23,000 دولار 542. شوف حسبها خويا انا حسبها. La reprise compte pour Arima. أغيما أغيما راه ما بداتش بعدا باش أغيما ما بداش وتحبسات باش دير الغوبريز. أغيما لحد الآن باقا ما بداتش، ونهار تبدا غادي يكون لافونتاج اللي عند لي زوروبيان ماشي عند لي مغربان. زعما ما ننصحكش تعولي على أريمات بزاف. الناس راه عولوا على كيبيك اون جينيرال من 2006 و 2007 راه مدوسه ديالهم تسبريماو، والناس راه دافعين أريمة من مارس 2018 راه باقيين كيتسناو. وإلا بغيتي تبقاي تسناي تانتي ماشي مشكل. يوسف مرحبا، سميرة مرحبا. Est-ce que le test d'anglais est obligatoire? Le test d'anglais n'est pas obligatoire mais fortement recommandé. Fortement recommandé pour 2 points. Le premier point هو انه كيعطيك سوبلومون ديال لي بوين في لاغري ديال لونطري اكسبريس. الا دوزتي لونجلي كيتزادك واحد 34 نقطه فحال هكاك. ودوزيام شوز انك الا مشيتي لكندا راه اور كيبيك راه كيهضروا بالونجلي، لا في الخدمه لا في الحياه العامه ضروري من اللونجلي. ما يمكنش انت تمشي عندك على الفرونسي وتمشي تما وتبدا تقراها، تضيع واحد عامين من حياتك وانت باك كتقرا اللغه. لينا مرحبا. Johan Kogap. Johan Kogap, bienvenue. Si vous avez une question, vous pouvez le poser en français, je répondrai, Inch'Allah. Mohamed Zouher. مرحبا. سعدية مرحبا. شان مين. Bac plus 5, 8 ans d'expérience, domaine génie civil, pas de test français. با دو تيست. ما يمكنش دوز في لونتر اكسبريس الا ما دوزتيش التيست ضروري. ياسين مرحبا. كما وعدت الناس هاد الفيديو غادي يبقى في الجروب، وغادي يبقى ان شاء الله نخلي لكم لو لين ديالي
لو لين ديال القناه ديالي هو نخليه لكم في الكومونتير. حاولوا تسجلوا ان شاء الله وتابوناو وفعلوا الجرس باش لي فيديو جداد اللي كيكونوا، حيت كان ريغوليرمون كنحط لي فيديو في اليوتيوب يوصلوكم. هذا هو لو لين ديال القناه ديالي، تابوناو وفعلوا الجرس. اسكو تيست دونجلي est obligatoire؟ جاوبنا عليها. comment faire au cas où je obtiens le visa alors que je viens d'accoucher? Que dois-je faire à propos de mon nouveau-né؟ غادي ديكلاري، غادي دير شونجمون سيتياسيون، غادي تقولي عنده باش يدخل حتى هو، وتسني واحد شويه على ما يدخلو وهذا، ويمشي معاك ان شاء الله. هادي عاديه، بزاف الناس كطرى عليهم. زعما انت خديتي الفيزا ديجا، يفو فوا افيك كونسولا، ديري دوموند فيزا للوليد ديالك باش يمشي معاك. كيسيون دو بروسيدور، هادي ماشي مشكل. عبد اللطيف مرحبا. Bonjour, j'ai un visa touristique valable au 2025. Même j'ai visité Casa en 2013. Je peux présenter mon dossier d'entrée express à partir de Canada. Merci. L'entrée express soit دفعتي من بلادك soit دفعتي من كندا، c'est même procédure. غير هو autant que tu as déjà résidé في كيبيك غادي يعطيك دي بوان سوبليمونتير، ولكن ضروري دوز امتحان اللغة ودير معادلة الشواهد، دوز نفس المسطرة اللي كيدوزها أيتها الناس. J'ai un diplôme en traduction français-anglais arabe. كيفاش دايرة؟ جي ان ديبلوم اون traduction كيفاش دايرة تما؟ بعد دوز البروسيدير وخذ النقاط ديالك ونجح في لونتر اكسبريس وخذ الفيزا، عاد شوف تما شنو كيداير. السلام عليكم. الرابط الخاص بالقناه الخاصه بكم، الرابط الخاص راه حطيته اخويا في الكومونتير، دخل وتسجل وفعل الجرس باش يجيوك لي فيديو جداد. مرحبا. ingénieur en finance, 31 ans, marié, 2 enfants sans expérience. Mon mari a bénéficié de dettes. Est-ce que moi qui ai la demande pourront nous bénéficier les deux? Je veux dire si mon mari ne règle pas sa situation, pourra-t-il bénéficier des مناش؟ Marinette Nina, j'ai pas compris votre question. Expérience sans expérience, 2 enfants sans expérience. Mon mari a bénéficié de l'ANSEJ et des dettes. Ce que فهمت السؤال أستاذة تعاوديه ليا. جي نيفو ترمينال 3 أني ليسي، ما ضروري خاص مينيموم الباك. Pourquoi il n'y a pas eu une extraction ce mois de février؟ هذا سؤال نور الدين بن صالح. انا نشرح لك اخويا علاش ما كانش اكستراكسيون في فيفري، لان الاكستراكسيون الاخرى في لافان ديال جونفي كانت السكور طاح فيها بزاف، طاحت ل 436 وما كملوش 3900 بروفيل اللي نورمالمون كيهزو، حبسوها في 3600 مع 3300. علاش؟ لان ما بغاوش يهزو كتر باش ينزل السكور كتر، وامون افي ما بغاوش يهزو دابا، حيت الا هزو دابا بداك لو نومبر اللي كيهزو غادي يكون السكور طايح. داكشي كيخليو الوقت يدوز باش الباسان يعمر، باش السكور يطلع، باش الا هزو غادي يهزو بسكور طالع على 436. امون افي غادي يهزو على 600 على 446 400 قريبه 50 باش ما ينسلوهاش. الا كانوا غادي يهزو 3900 اللي كيهزو غادي يخليو الوقت يدوز وغادي يهزو 3900 بسكور ديال 440 445. حيت الا هزو نورمالمون كون هزو في لو 10
وهزو 3900، كان السكور غادي يطيح حتى ل 430. هما كيخليو الوقت يدوز باش الباسان يعمر، باش السكور يطلع. هادي هي السياسه اللي عندهم. الا بغاو يطيحوا السكور كيديروا سحابات متتاليه باعداد مرتفعه هي 3900. ولا بغاو يطلعوا السكور كيخليو الوقت كيتباعدوا ما بين السحبتين، كيبعدوا ما بين السحبتين. نورمالمون جوج سحبتين كل شهر، كيبعدوا ما بين السحبتين باش السكور يطلع. على داكشي هاد الشهر ما كانش سحبه، بغاو السكور يطلع ل 440 و 450. Combien coûtera Entrée Express totalement en dollars et en euros? Le fonds d'établissement كاين 12669 دولار. خصك بالنسبة لمعادلة الشواهد والتراديكسيون المسائل خصك شي معرفتش شي 3000 دولار. هي كلشي شي 17000 ولا 18000 دولار كنديين. S'il vous plaît, je suis ingénieur en électromécanique, j'ai 9 ans d'expérience et un P2 au TCF. Qu'est-ce que j'ai de la chance avec cette formation? هذه ماشي فورماسيون، سيتي بروسيدور دو ميغراسيون. و TCF ما مقبولش في لونطري اكسبريس، اللي مقبول هو TEF. احمد مرحبا. جمال مختوت Alida Rabah, je termine l'étude en génie mécanique. Option maintenance industrielle. Maintenant, je travaille avec société Sonatrach. Ma femme prof de euh, 4 ans, fille de 8 ans. Est-ce que est-ce que chance pour travailler au Québec؟ ما كندويش على كيبيك لان كيبيك محبوسه دابا، كندوي على لونتر اكسبريس. من فضلك رابط القناه، انا نعاود نكتبو ان شاء الله. هو رابط القناه، هو رابط القناه. كنطلب منكم تنخرطوا تشتركوا في القناه باش يوصلكم جديد ديال الفيديو اللي كندير كلهم متعلقين بالهجره لكندا، سيرتو لونطري اكسبريس. وفعلوا الجرس باش اشاك فوا يتبوبليا شي فيديو، لان كنلوح تقريبا شي فيديو كل اسبوع ولا جوج ديال لي فيديو كل اسبوع. شغلوا الجرس باش يوصلكم جديد ديال الفيديو وجديد كل ما يتعلق بالهجره، سواء اريما سواء لونطري اكسبريس. Quelles sont les chances pour être extracté quand le bassin Quelles sont les chances pour être extracté de le bassin Entrée Express? لي شونس خاصنا لي شونس راه ملي كندوي على الشونس كندوي على لي بوين. شحال عندك ديال لي بوين؟ الا عندك 450 راه غادي دوز. كان اقل من 450 راه تسنى على ما ينزل السكور ولا تشوف شي نوميناسيون بروفينسيال. ارسلان J'ai les fonds car je suis un gérant non déclaré dans la société de mon père. Est-ce que j'ai fait l'équivalence de mon diplôme? L'entrée express عندها l'équivalence ديالها بوحدها ماشي ديال كيبيك. خاصك دير l'équivalence عند هاد l'organisme اللي هو WS.org. هو اللي كيعترف بالشواهد ديالو، هو اللي كيدير معادله الشواهد البروسيدير ديال لونطري اكسبريس. اما داكشي ديال كيبيك ما كيعترف به، خاصك تعاود دير معادله الشواهد. كامل مرحبا. يوركمان mon frère, lettre de motivation en permis d'études. Il a mené la lettre de mon visa.
ما نكتبش عليك، ما عنديش غونت اكسبيريونس في لي زيتود، ندوي على لونطري اكسبريس. مرحبا انس. Hello everyone. I am motion designer, married, and I have experience of 5 years. How to apply to Express Entry. ماذا؟ بوزليفة وليد. You should collect information. This is page of Minister Immigration. You should read and collect information. Je suis divorcé et j'ai 2 enfants, 4 ans. Je peux faire... Oui, vous pouvez faire un entrée express avec vos enfants. Il faut faire l'équivalence de diplôme d'abord chez West. Je viens d'écrire le lien. Et passer les tests de français. Et ensuite, vous entrez dans le site de ministre d'immigration Canada. Vous faites une simulation des points pour savoir si vous avez assez de points pour être sélectionné pour déposer une demande de résident permanent. Je vais mettre le lien pour faire la simulation en commentaire. أنا نخلي لكم واحد الرابط ديال كومون كالكولي لي بوان ديال لونطري اكسبريس. لاج شحال فيه من دي بوان، التيست شحال فيه ديال لي بوان. من بعد نشوف لكم الرابط باش ديروا سيميلاسيون ديال لي بوان. سلام. أنا ديجا بوستوليت دابا شي 3 ans فيزا ديتود و انترفيو باسكو فيزا ديتود مكندويش عليها دابا. نفعت لك رابط القناة راه كتبتو في مو ريبوندر. لبنى لولا عاود اكتبي السؤال. رفقة نوري. Pour moi, c'est la preuve de fond qui me empêche de faire l'entrée express pour 5 personnes. C'est plus de 20... Oui, dommage. تقدر تسلفهم دير اتيستاسيون دو فون، دير اتيستاسيون دو دون. شي واحد يسلفهم ليك على ما تدوز البروسيدور وردهم ليه. سلام العزيز، الله يبارك فيك. فرونت اكسبريس لازم au moins une année d'expérience de travail et ce que لازم في les mêmes domaines d'études ولا المهم une preuve d'une... لا ماشي بالضرورة تكون في الدومين ديتود، ماشي مشكل. المهم يكون في كاتيجوري 0 ولا A و B في سي ان بي. دير سي ان بي كندا يعطيك ليست ديال لي بروفيسيون، غتشوف بروفيسيون ديالك واش داخله في الأ في 0 ولا A ولا B. زكريا. Comment procéder pour l'entrée express? Est Ganodieu. Il faut entrer dans le site de ministre d'immigration Canada. Le site c'est www.canada.ca et lire les informations et lire les critères de sélection. J'ai publié le lien de critères de sélection et voir si vous avez l'éligibilité de postuler à ce programme. Zakaria, marhaba. S'il vous plaît, si vous pouvez au moins parler en français. Est-ce Ganodieu, si vous posez la question, déjà je vous ai répondu en français.
vous posez la question en français, je vous réponds en français. Ali Ben Selma, bonjour. Moi et ma femme, et elle a un master 2 en anglais. Est-ce que c'est facile? حاجة مسألة أخويا. إلا عندها ماستر 2 en français en anglais تقدر دوز بروميير لونغ اون انجلي، ولكن ما يكونش عندها بزاف ديال لي بوين الا دوزات بالفرنسي كوم بروميير لونغ. علاش؟ لان كندا في السيستيم ديال لونطري اكسبريس كيعطيو بليس دو شونس ولا بليس دو بوين الناس اللي كيهضروا بالفرنسي. الا عندك الفرنسي بروميير لونغ والانجلي دوزيام لونغ كتاخد واحد 15 بوين فابور هكذاك. ولا عندك الان سي ال سي الان سي ال سي ان سي ال سي 6 في الايلس كتاخد 30 بوين دو بلوس. ايلس كوم دوزيام لونغ، ça veut dire مادام خاصها دوز الايلس كوم دوزيام لونغ، دوز الفرنسي كوم بروميير لونغ. يعني ضروري خاصها دوز الفرنسي عاد دوز الايلس تجيب فيه ان سي ال سي 6 ولا 7 ولا 8 على حسب هي شو النيفو ديالها باش تاخد 30 بوين زايده. جي ان تي سي اف بي 2، تي سي اف ما نقبلش في لونطري اكسبريس. تشري بوازيز خاصك تي سي اف كندا ولا تي او اف. C'est possible le montant global pour l'entrée pour 5 personnes, 5 personnes avec un fonds d'établissement, 5 personnes, 26 000 dollars. 26 701 دولار هذا الفون ديتابليسمون. ماشي الاخر راه مقدور عليه لي تيست دو لونغ وداك الشيء راه بشويه بشويه. فون ديتابليسمون خاصك تدخلو دقه واحده. اري خدامه ولكن سيليكسيون تولي صعيبه بالنسبه للمغاربه. Moi j'ai une BT en bâtiment mais j'ai juste 3 mois de stage. Est-il possible pour moi de faire l'entrée? Non, c'est pas possible. Est grandiose, c'est pas possible parce que parmi les critères d'éligibilité, d'avoir une année d'expérience minimum. Alors, il faut cumuler un peu d'expérience avant de se mettre pour l'entrée express. Khalid Slimane, مرحبا. إذا شي مرحبا. Je suis diplôme BTS comptabilité gestion et j'ai TCF B2. TCF ما نقبلش في l'entrée express، خاص دوز TEF. راني الحبيب مرحبا. ياسين فراس مرحبا. اسمحوا لي. خليت لكم الرابط ديال القناه ديالي. كنطلب منكم تشتركوا فيها وتفعلوا الجرس اذا كان ممكن. انا خلي لكم الوقت باش تدخلوا القناه وتفعلوا الجرس وتفعلوا وتوركوا هذيك اللعيبه الحمراء ديال الخيرات ديال الاشتراك الا جات على خاطركم. صافي تسجلتوا ولا مازال؟ مازال
درتو اشتراك، غندخل نشوف. شيش ديرو معايا القوالب. اذا اجدي حتى التسعيف راه مقبول في اونتر اكسبريس خويا. التسعيف هما كيدوها التسعيف كيبيك، التسعيف كندا مقبول، ولكن باقي ما بداش. يعني كاين دابا واحد الساعه تسعيف كندا باقي ما دوزو حتى واحد. والناس اللي كيكتبوا التسعيف راه كيكتبوا التسعيف كيبيك. واش كاين ما يدار تما؟ لا، هنا اللي كاين ما يدار، ليه راه ما كاين والو ليه. La différence entre TCF et TEF. TCF TEF فرق بيناتهم، فرق كبير اخويا. انا نقول لك واحد الفرق اللي جوهري، ان التساف في 4 épreuves ديتاشي. ça veut dire ديتاشي انك تقدر دوز في الاولى دوزهم بربعه، ولا سقطتي في شي واحد ولا جوج كتعاودو بوحدو. بحال مثلا كاين كومبريونسيون اكريت، كومبريونسيون اورال، اكسبرسيون اكريت، اكسبرسيون اورال. مثلا جبتي في الكومبريونسيون اكريت 9، اكسبرسيون اكريت جبتي فيها 6، ياك؟ كومبريونسيون هذيك اللي جبتي فيها 6 تقدر تعاودها في ليكزامان بوحدو، تعاود هذاك ليكسبرسيون اكريت اللي جبتي فيها 6 وتجيب فيها 8 وتزيد على هذوك اللي جبتي فيهم مزيان. TEF لا، TEF كاين 4 ديال لي زيبروف انسيبارابل، سقطتي في واحد كتعاودهم بربعه، وهذا الشيء اللي كيخلي بنادم مريض في دماغه في TEF. كاين الناس اللي باغيين خاصهم يجيبوا ان سي ال سي 9 باش يدوزوا، تيجيب في واحد 10 تسعود واحد كيجيب فيه 6 ولا 7، خاصهم يعاودهم كاملين. فاش كيعاودهم كاملين هذاك اللي جاب فيه 6 كيجيب فيه 9، والاخر اللي جاب فيه 9 كيجيب فيه 8، كيخاصو يعاود عاوتاني من هادشي. علاش بنادم كيتسنى التسعيف كندا بفارغ الصبر باش يدوزوه. وهذا هو لافونتاج اللي عند التسعيف كيبيك. التسعيف كيبيك عندهم هاد السيستيم، يقدر يعاود واحد ولا جوج. على هادشي وزارة الهجرة دارت التسعيف كيبيك باش يكون واحد النوع من المساواة، واحد العدالة ما بين التسعيف كيبيك والتسعيف كندا. هيثم مرحبا. مرحبا بريتي نادية. سلام. C'est quoi l'équivalence d'un diplôme de technicien comptable d'entreprise obtenu à l'ISTA؟ هاتك باك بلس ان واقيلا على ما كنظن. واخا يكون حتى 4 ديال الباكات وهذا كيتحسب باك واحد. جو بونس عطاك باك بلس ان. التسعيف مقبولة في لونتر اكسبريس. جاوبنا على هاد السؤال. نور الدين زادم مرحبا. لمياء معلني، عفاك فوقاش يتحل نوفو برنسويك؟ نوفو برنسويك اختي ما عنديش عليها فكرة، ولكن غالبا كيديروا الناس ديالهم كيجيو المغرب، كيديروا واحد البروموسيون ديال البروغرام نوفو برنسويك في اطار داكشي ديال لاكادي. كيكونوا هما مقاطعات ديال المحيط الاطلسي، داك نوفو سكوتشيا ونوفو برانسويك وبرانس ادوار، هادو كيجيو المغرب باش كيقلبوا. ولكن فاش كيجيو يقلبوا كيعزلوا لي سيفي. هما عندهم واحد ليست ديال المهن اللي تيقلبوا عليها. فاش كتمشي عندهم كيشوفوا السيفي ديالك، كيكتب لك في السيفي ديالك الا كنتي مقبول، كيكتب لك في السيفي ديالك باش تكتب لهم باش يتواصلوا معاك. الا ما عندكش ما كيشدوش من عندك السيفي. انا حضرت لواحد سيسيون ولكن ما شدت الصف باش نعطي السيفي ديالي. انا فاش كياخذوا منك السيفي وكيتواصلوا معاك كيقول لك صيفط لنا المسائل ديالك، كتصيفط لهم لي ديبلوم ليكسبيريونس مسائل، كيقول لك فوالا راك عجبتينا، كيصيفطوا لك باش دير فيزيت اكسبلوغاتوار. تهز قلوعك تشد الطياره وتمشي لنوفو برانسويك
قبل ما تمشي كتكون شاد لي رونديفو مع لا بنك، مع الكريش اللي عندك الولاد، مع ديك لاجون دو بروموسيون دو ترافاي، وتشوف فهمتي كيكونوا لي رونديفو هانتوما في لك فيزيت اكسبلوراتوار كيكون عندك غير 7 جور حتى 10 جور، 10 ايام ماكسيموم باش كدير جولة على نوفو برانسويك باش تشوف البلاد كي دايره. وفي لافان كدير واحد لونتروتيان مع لاجون ديميغراسيون، كتقول ليه اش درت واش درت، كتعطي واحد الكونط روندي اش درت واش درت وعجبني هادشي مزيان وهادي ونقدر نتانتيغرا ولقيت لي زوفر دو طرافاي كونسيرن هاد الميتي اللي كندير فهمتي. وهذاك لاجون كتقنعو كيعطيك النوميناسيون، من بعد كتمشي تدفع الكونسيلا. ولكن بروسيدور صعيبه شويه. اصلا خاصك اولا تحضر سيسيون دانفورماسيون وكون السي ان بي ديالك مقبول، وتمشي دير فيزيت اكسبلوراتوار وتقنع لاجون ديميغراسيون، عاد تمشي تاخد فيزا ديال هذاك. ولكن انا ما كتحتاجش تدخل الباسان ديال لونطري اكسبريس، ولكن بروسيدور طويله. سلمى s'il vous plaît, est-ce qu'il y a une équivalence ouest pour un diplôme d'état؟ واش ما كيديروش هذا هو المشكل، واش ما كيديروش ليكيفالونس ديال لي زانفيرمير لي دكتور، ما كيديروش ليكيفالونس ديال اللي طلع عليه الرابط ديال القناه ديالي. الله يجازيك بخير، ديروا ليه اشتراك باش يوصلكم لي فيديو جداد ديالي. الله يجازيكم بخير. واللي بغى يصيفط لي الانفيتاسيون داميتي مرحبا. TCF n'entre pas dans le parcours. فهمت السؤال، وصفيها عاودي السؤال. انا راجلي شهر يحوص يطلع لكندا، يحوص يسلك 5 ملايين جزائري يمدوا الفيزا ولا لا. انا راجلي شهر يحوص يطلع لكندا، يحوص يسلك 5 ملايين جزائري. تكبر زعما يشري فيزا. 7 مستحيلات ولا 10 مستحيلات. امني مش مرحبا. زهير كازاوي سي كازاوي. Les deux sont acceptent soit en trésor RMA et pour le couple sans enfants à 123 000. couple sans enfants. couple sans enfants في l'entrée express 15 772. couple sans enfants 15 772. وبالنسبة للأريما غيان ما كيفاش نقولها، حتى حاجة ما تمنعك على انك تقيد في أريما وتقيد في لونطري اكسبريس، مكاين حتى شي مشكل. غير هو إلا تهزيتي في لونطري اكسبريس خاصك دير ديزيستومون في أريما، ولا تهزيتي في أريما خاصك دير ديزيستومون في لونطري اكسبريس. تبع حاجة وحدة إلا تهزيتي. غير هو اتونسيون إلا دفعتي الأريما وما تهزيتيش في اكستراكسيون ديريكت في لونطري اكسبريس وجاتك نوميناسيون يقدروا ما يعطيوهاش لك لانك دافع الكيبك. كيقول لك ما عندكش لانطونسيون دو ريزيدي في ديك البروفانس اللي صيفطات لك لانك ديجا دافع في الكيبك. Je suis conducteur de train diesel GMS, train électrique, expérience 20 ans, marié avec deux enfants. Comment faire pour faire une demande d'immigration؟ pour l'entrée express صعيبة بالنسبة لك، فيولاج اللي عندك تكون صعيبة شوية، ولكن حتى حاجة ما مستحيلة. désolé les deux TCF et TF français. نورا
Bendo. J'ai une licence en sciences commerciales, option finance. Je suis administrateur. Marié, 2 enfants. 4 ans d'expérience. Le taux de mes points. Il faut passer d'abord l'âge ما قلتيش ليا. إذا كان لاج موان دو 30 مزيان، ماستر مزيان، يكون عندك ان بون نيفو في فرونسي مزيان. تسيف راه ولا مقبول في ولا بحال راه مقبول، راه ما قلتش لك انا ما مقبول. تسيف راه مقبول، تسيف كندا مقبول، ولكن فينا هو راه باقي حتى شي اورغانيزم ما كيديرو، باقي حتى واحد ما دوزو. ليسونس اون droit سو كي وي مقبوله، خاصك على اكسبيريونس بروفيسيونيل تكمل بها. الفرق ما بين لونطري اكسبريس و اريما دايره غري ديال دومين دو فورماسيون. كاين دومين فورماسيون عطاه 0 بوان، كاين دومين اللي عطيه نو. لونطري اكسبريس بحال عندك الدبلوم ديالك كدير ليكيفالونس كيعطيك لي بوان ديالك بغض النظر على الدومين دو فورماسيون. ساره، la somme requise doit être dans mon compte bancaire à la création du profil Entrée Express, ainsi que le justice de ça. Oui, oui. Avant la création de profil Entrée Express, il faut avoir le fonds d'établissement dans la banque, dans votre compte. Soit direct, mais si relevé bancaire, soit attestation dedans, mais le virement direct le montant. S'il vous plaît, je vous suggère de s'abonner à ma chaîne pour recevoir les vidéos et voir les vidéos concernant l'entrée express que je partage souvent. Ah ouais, le lien غادي نخليه لكم في هاد الكومنتير دابا. إذا جات على خاطركم ندخلوا لو ليان دابا. انا غادي نحبسو دابا شويه البث، ماشي نحبسو، غادي نديرو بوز على ما تدخلوا لو ليان ديروا ابونمون إذا جات على خاطركم، وفعلوا الجرس باش يجيكم les notifications des vidéos جداد اللي يجيو. S'il vous plaît. Avant de poser la question, merci de s'inscrire à ma chaîne YouTube, le 59 Casablanca. S'il vous plaît. دخلتوا لاشين ديجا ابوني بلي والو. سامبل كليك ما فهمتش. قبل ما تطرح السؤال دخل لاشين اللي جات على خاطرك ودير ابوني وفعل الجرس اللي جات على خاطرك وحبات خاطرك.
حاسبها بالملك بالملك جي 53 biologiste. Bac plus 4, 29 dans le laboratoire. Pour l'entrée express, c'est très facile. 53 ans, les points de l'âge غادي يمشيو لك. صعيب باش تحصل على لي بوان باش دوزي اكستراكسيون. Allez, merci beaucoup pour vos réponses. Et combien ça coûte pour deux personnes? Deux personnes, on a 17 000 dollars. 15 772 dollars canadiens. C'est suffisant. Un diplôme, qualification professionnelle mécanique automobile. Diplôme technicien, je suis qualifié technicien. اون بلونش مرحبا. سلام خويا ربي يحفظك ان شاء الله. اسكو كوني ماريي اون ا بلي شونس دو ديتر اسكو اوني ماريي اون ا بلي شونس بالعكس الا كنتي ماريي كاين لي شونس ولكن الكونجوان ديالك تا هو يدوز امتحان اللغه ويكون عنده مستوى فرنسي. الا كان الزوج ديالك ما يدوش ما عندوش مستوى ما عندوش دبلوم ما عندوش مستوى الفرنسيه صافي انه غادي ينزل لك النقاط. لذلك كاين حل هو انك تمشي بوحدك دونك كتكتب انه الكونجوان ديالك ما يمشيش معاك. لذلك كيكون عندك واحد الكري ديال لي بوين بوحدك كيكون لي بوين طالعين. الا كان الكونجوان ديالك ما يمشيش معاك ديك الساعه لي بوين ديالك يكونوا طالعين تقدر تمشي ومن بعد دير غروبمون فاميليال. BTS, analyse informatique, plus de 2 ans d'expérience, marié avec 2 enfants, moins 6 ans. What I need as curriculum, please. Allez dire نشوف نصيفط لكم على السيت ديال سيميلاسيون دي بوين. دخلوا لي المعلومات ديالكم لاج الدبلوم داكشي هو غادي يعطيك النقاط اللي تقدروا تحصلوا عليها. ما كنت انا ما قبلش التصيف ولا مقبول في الدخول السريع ولكن باقي ما بداش نبقى كل ساعه نقولها. Moi et mon mari douanier, j'ai 19 ans. J'ai 19. Moi et mon mari douanier, j'ai 19 ans de travail. مرحبا. C'est quoi votre chaîne? الم اورد راه تندير لو لين ديال لاشين ديالي في كومونتير وكان غادي نعاود نكتبو دابا. الا كان ممكن تدخلوا ليه ديروا ابوني تفعلوا الجرس ديال باش يوصلكم لي فيديو جداد اللي كندير. licence en droit. Est-ce qu'elle est acceptable au Québec? كندويش على كيبيك كندويو على l'entrée express. Elle est acceptable. دير l'équivalence www.wes.org wes WES. Pourquoi ils ont rajouté TCF pour le site et vous dites qu'il accepte que TF? نعاود عاوتاني TCF مقبول. TCF كندا الناس اللي كتبوا راه مدوزين TCF كيبيك. TCF كيبيك مقبولش في لونطري اكسبريس. دابا فهموني دابا راه كاين TCF كيبيك وكاين TCF كندا.
تي سي اف كيبيك ما مقبولش في لونتري اكسبريس. اللي مقبول في لونتري اكسبريس هو تي سي اف كندا. تي سي اف كندا و تي سي اف كندا باقي ما بداش تيست، باقي ما دوزوه في حتى شي اورغانيزم ديال لي زورغانيزم اللي كيدوزو الامتحانات. نتمنى ما يتعاودش هذا السؤال مره اخرى عاوتاني. انفيتاسيون اكسبت كيفاش؟ فلاشين ديالي في اليوتيوب ادير ابونمون صافي راك دخلتي. الا كنتي صيفطتي لي انفيتاسيون داميتي انا غادي ندخل دابا ناكسبتك. مرحبا، اي واحد بغى يدخلني في لائحه ديال لي زامي ديالو مرحبا، صيفط لي انفيتاسيون نقبلو. وعلي دابا صيفط انفيتاسيون في الفيسبوك وما ديرش ابوني في اليوتيوب؟ لا هذيك حرام، هذيك كتخلص عليها. صيفط لي انا وصيفط لي انا. لا سلوى عرفان، حنا داوين خاوين دابا، ما عندكلاش تعمر راسك بس تاع الراس. سلام خويا مهدي، جيسبر تو vas bien. الله يحفظك اخويا مهدي. انا قلت s'il vous plaît diplôme d'UT et au bac plus 2 en informatique étatique et un diplôme d'ingénierie en information privée bac plus 5. الدبلوم اللي عندك ديال باك بلس 5 واش من عند ايكول اكريديتي؟ اذا كان ايكول اكريديتي راه مقبول في لونطري اكسبريس. يعني بالنسبه لي انا ديري ليكيفالونس ديال الباك بلس 5 ماشي ديال باك بلس 2 باش تاخدي بلس 2 بوان. جي ان باك بلس 2. مرحبا. 50 d'assurance مهدي جنهار امير. سلام، ربي يبارك فيك. جو سوي ايزيتي اونتر اونتاريو و نيو برونسويك. عطيني هاد القطب الشمالي الفوق ديال كندا نمشي ليه هنايا، كتعزل ما بين اونتاريو و نيو برونسويك. واخا سيدي ماشي مشكل، تتقتنع وشوف. السيجي هو ليميغراسيون كندا فيا بروسيدور اونتري اكسبريس، ماشي اريما ماشي كيبيك. كندويو على لونتري اكسبريس. تنشرحو شنو هو لونتري اكسبريس وشنو هما لي كريتير دو سيليكسيون في لونتري اكسبريس. مون فرير اسكو لا ليسونس اون دروا؟ قلنا مقبوله. سالم مرحبا. لا لوا 9 باقي كيناقشوا فيها. سلام فريد مراد. Charlotte, bienvenue mademoiselle Charlotte. Si vous avez question, vous pouvez le poser et je répondrai avec plaisir. S'il vous plaît, le sujet c'est quoi? كيفاش TCF ندوزو. S'il vous plaît, le sujet c'est quoi? كيفاش Salam, d'après vous, l'expérience c'est quoi l'avenir du système? L'avenir, une bonne question هادي محمد علي، سؤال زوين. شنو هو لافونيغ ديال اريما؟ لافونيغ ديال اريما sous l'égide ديال le gouvernement logo le CAC, ils vont favoriser l'immigration اللي جايه من l'Europe ولا من غير l'Europe، من غير l'Europe ولا d'autres continents à part l'Afrique، à part les maghrébins. هما هادشي اللي دايرينو كامل باش يحدوا من الهجره المغاربيه والهجره ديال المسلمين بصفه عامه.
هما الاسلام دارهم في راسهم، هما ما بغاوش يقولوها ديريكتومون، كيقولوها كاستري في لا لوا ديالهم. في اريما غادي غيعطيو بلوس دو بوين ليكسبيريونس كيبيكواز، بلوس دو بوين لي كونطرا دو ترافاي، بلوس دو بوين الناس اللي الريزيدون في كندا. وهاد الناس شكون هما سو سون لي فرونسي اللي كاينين تما، حيت الفرونسي كيدفع فيزا الكترونيك كيمشي تما كيخدم 6 شهور ولا عام كياخد ليكسبيريونس كيبيكواز، ولا كياخد ولا يسانستال في كيبيك هكذاك وكيرجع لفرنسا وكيكون عنده البوان ديال الانستالاسيون في كيبيك. وحاجه اخرى لي زوفر دو طرافاي، لي زوفر دو طرافاي غيبداو يتعطاو لي فرونسي و لي فرانكوفون اوروبيان. مثلا انت طونك امبلويور درتي اوفر دومبلوا انجينيور انفورماتيك، جاكو جوج سيفي ديال محمد بالعربي وجوليان بونوا، بجوجهم عندهم الميم ديبلوم، بالعربي قاري في المغرب وبونوا قاري في فرنسا، وكان مشى لكندا خدم واحد 6 شهور ولا عام في واحد السوسيتي. في نظرك انت شكون اللي غادي يهزو خونا في الله؟ عند المشكل ديال الحكومه ديال اللوغو تيقول لك هذوك الناس ما كيعرفوش، عندهم ديفيكولتي في لانتيغراسيون في السوسيتي كيبيكواز، ما بقيناش باغينهم حيت ما كيتانتيغراوش. حنا بغينا الناس اللي عندهم نفس العقليه ونفس التفكير اللي بحالنا بحالهم. هذا هو السيستم ديال اريما، غادي يزيروا على لي مغربه لاج شويه طالع، يعني خاصك تريكوبيري داك لي بوين اللي مشاو لك في لاج في تيست دو لونغ، تجيب اون بون نوت في الفرونسي وتعاون بالونجلي. لا لو انا باقي ما صوتوش عليه. هاد الكونت ديال دوعة شانيل انا والله الا درت ابوني دابا، ما فياش يلا درت لك ابونمون، حيت انتي درتي ليا ابونمون في لاشين ديالي، درت لك ابونمون تعادل. pour une candidate qui a 46 ans, mariée avec 4 enfants. C'est un peu dur, c'est un peu difficile. شوية صعيبة، شوية 46 ans شوية صعيبة. خويا سجلت في اريما وما رجعوش ليا، فايت 3 شهور. الناس راه عام وما مسجلين في اريما وما ردوش ليهم. اريما راه اشاعة. 35 ans, licence en droit, expérience de travail 11 ans, 2 enfants. دالف ما نقبلش في لونطري اكسبريس. و 35 ans طالع لاج شويه، خاصك تخدم تي اف و تي سي اف مزيان. تي سي اف كندا ماشي تي سي اف كيبيك، تي سي اف كندا وتعاود دير لونجلي يكون خير. لا فام ديالك، لا فام عندها 30 ans، il a moins d'âge que toi 5 ans، عندها لا ليسونس، هي اللي تكون الريكيرون برينسيبال، il aura plus de chance que toi. سميرة خاند مرحبا، يوسف مرحبا، حمزة توفيق مرحبا. ناول انت ماروك ولا في كندا؟ رحتي في ماروك. الا كانت المعلومه كتغير على حسب البلاصه اللي جايه منها الله اعلم. Que penses-tu concernant les agences immigration, les agences d'immigration? Les agents d'immigration هي profession réglementée كيعاونوا الناس على البروسيدور ديميغراسيون.
هما جوج الانواع. كاين باش نصحوا واحد الفكره، كاين الناس كيقولوا محامي الهجره، هو راه ماشي محامي، هو مستشار هجره. محامي ما عنده حتى علاقه بالهجره. محامي اللي كيكون في المحكمه راه ماشي هو اللي كيشد لك الدوسي في ديال ليميغراسيون كندا، هو مستشار هجره. وهذا مستشار هجره باش تقدر ديرها خاصك تكون عندك لاكريديتاسيون من وزاره الهجره، وتكون مسجل في البيرو دور ديال لي كونسيتون ديميغراسيون في كندا، ويكون عندك بيرو في المغرب. لذلك كاين بزاف النصابه كيدعيو على انه مستشار هجره وكيدير لافته فيها الدرابو ديال كندا وداكشي، وراه لا علاقه. باش تعرف هاد الكونسلطون واش اغري ولا مش اغري، كتدخل البيرو دور ديال كونسلطون ديميغراسيون كندا، كتشوف واش مسجل، السميه ديالو كاينه في ديك اللائحه ديال لي كونسلطون. الكونسلطون ديميغراسيون كندا كاين جوج الانواع، كاين الكونسلطون اغري بار كيبيك، كونسلطون اغري بار فيدرال. كاين كونسلطون اللي يقدر يدير لك المسطره ديال الهجره غير في كيبيك وما عندوش الصلاحيه بان يدير لك لونطري اكسبريس، وكاين اللي عنده ديال لونطري اكسبريس وما عندوش الصلاحيه بانه يدير لك مسطره الهجره في كيبيك، وكاين اللي عنده بجوج. والعلم ديالكم انه في المغرب، عندنا من المغرب ندوي على المغرب كاين 5 ديال لي زاجون، 5 على رؤوس الاصابع، 5 ديال لي زاجون اللي يقدروا يديروا لونطري اكسبريس. لذلك الانسان قبل ما يعطي الفلوس، لانه الفلوس اللي كيعطي راه كي مينيموم 20000 30000 حتى 50000 على حسب النومبر د فامي والمسائل. بنادم ما يعطي الفلوس ديالو حتى يسول بعدا واش هذاك السيد اللي غادي نعطيه فلوس اللي اغريي ولا لا، واش معترف به من قبل كندا ولا لا. شكون اللي كيعطيك؟ كندا هي اللي كتعطيك البيرو دور ديال الكونسلطون ديميغراسيون، هو اللي كيعطي لاكريديتاسيون. هاد لاكريديتاسيون ني با دوني افي، بعام كتجدد، يقدر يكون هاد العام والعام الاخر ما يكونش عنده. ولذلك فإن الانسان يسول على راسو، يدخل لجوجل يدير لورد ديال الكونسلطون ويشوف واش هذاك السيد عنده لاكريديتاسيون ديال البروسيدور اللي غادي يدير ليه، سوا كيبيك سوا لونطري اكسبريس، عاد يتعامل معاه. وعلى العموم كاينين الناس كيمشيو على طريق مستشار الهجره، وكاين الناس اللي كيتبعوا الدوسي ديالهم على حسب انت وكيداير. الا عندك القريحه ديال انك تقرا وتبحث على المعلومه، سي با لا بين دير مستشار هجره. كان دماغك على حدو وما باغي صداع الراس وعندك مشاغل اخرى وداك الشيء، وعندك يسر عليك الله بفلوس، سير عطيه فلوس للمستشار هجره اكريديتي معترف به، عطيه الفلوس يتبع لك المسطره ديالك. لونطري اكسبريس كاينه ولا لا؟ لونطري اكسبريس ديما كاينه. هادي كتبتي لها المحامي، المحامي ماشي المحامي، يعني هذاك هو اللي غادي يمحنك. قال لك 6 شهور عاد يدفع لك الملف ديالنا، واش بصح الموقع مغلق. هذاك المحامي راه ما في يدو والو، وهو براسو ما عارف حتى حاجه. ميركاراس اللي نقدر نقول لك ان حتى حاجه مسيور، حتى داك اللي داير اللي عطاك المحامي 6 شهور راه غير موثوق فيه. لان انا نشرح لك كيفاش شناهو. لان هذا القانون دوزوه للبرلمان الكيبيك، ياك غادي يصوتوا عليه، ولكن نضع عليه واحد جدل سياسي ما بين حزب الكاك وحزب ديال جوستين ترودو لي ليبيرو. وكيبيك طلبات من الحكومه الفيدراليه ان تعطيها الصلاحيه بانها ترهن الاقامه الدائمه ديال الناس اللي غادي يجيبوهم لكيبيك بواحد الشرطين. الشرط الاول بانه يدوز امتحان اللغه والاعراف،
من بعد 3 سنين عادي كونفيرميو ليه اقامه دائمه. الشرط الثاني هو انه الا خدمناك فواحد الخالي في كيبيك الفوق في البرد والشتاء خاصك تبقى فيها تخدم تما. الحكومه الفيدراليه قالت لهم لا، هادشي اللي كتقولوا تديروا فيه راه ما مزيانش، لانه كيتعارض مع الميثاق حقوق الانسان الكندي اللي كيعطي الحريه لاي انسان كندي او مقيم دائم حريه التنقل. وانه حنا الا عطينا اقامه دائمه فان اقامه دائمه غير مشروطه، ان الانسان يدخل كندا راه عنده اقامه دائمه غير مشروطه، يخدم فيما بغا ويبرك فيما بغا، وما مرهوناش بامتحان ديال اللغه ولا ديال الاعراف. هنا كان خلاف صافي ديال ان الفيدرال ما غاديش توافق لهم على داك القانون. اش بقى دابا؟ بقى الحكومه ديال الكاك جوج الحلول، انهم يتنازلوا على هذا القانون ويلغيوه بصفه نهائيه ويقول لهم لا حتى هما يعترفوا بان هذا الشيء ما خدامش، ولا يديروا اكوتي حتى تجي انتخابات الفيدراليه في اكتوبر 2019 باش يتبدل الوزير الاول ترودو. الا ما نجحش ترودو مره ثانيه وطلع شي واحد من الحكومه ديال الكاك، ديك الساعه غادي يجبدوا داك القانون ويدوزوه. ديك الساعه تكون عندهم لابوي والدعم ديال الحكومه الفيدراليه اللي غادي يطلع منها واحد من المحافظين. ولا طلع عاوتاني شي واحد من المحافظين في الحكومه الفيدراليه مشكله اخرى، غادي يعاودوا يزموا الوضعيه لا في كيبيك ولا في كندا اون جينيرال. ما نقولش لك انهم غادي يلغيو الهجره بصفه نهائيه، لان كندا دوله قائمه على الهجره، غير هما غادي يقدروا يصعبوها، يديروا شي عكيلات. اذا هاد 6 شهور اللي قال لك المحامي راه ماشي مضمونه، يقدر يكون كتر يقدر يكون قل. والمحامي براسو راه ما عندوش لك كريتير د سيليكسيون، راه ما يقدرش يضمن لك على انك انت تدوز ولا ما تدوزيش، لان كريتير د سيليكسيون باقي ما تبوبلياوش. الكغي اللي كاينه دابا غير كتعطيك واش تخولك انك تدخل الباسان ديال اريما ولا لا. باش تدخل خاص اون نوت كغي اللي غادي تعطيك لو نومبر دو بوين ديال شاك اليمون، شاك كريتير، ديبلوم، ليكسبيريونس دو طرافاي، كتجمع ديك لي بوين بحال لونطري اكسبيريونس، كتجمع داك لي بوين وتشوف واش تدوز ولا ما تدوزش. وغالبا غادي يعطيو لي بوين كثر ليكسبيريونس كيبيكواز ولوفر دو طرافاي والريزيدون ديجا ريزيدي في كندا. وهاد الكريتير عند الناس لي زوروبيان لي فرونسي، داكشي اللي ديجا انستالي في كيبيك، ماشي الناس اللي باقيين في بلادهم في المغرب وفي الجزائر وتونس. صافي دير يكونوا عاطين لدوك الناس بليس دو شانس باش يتهزوا. اللي بغى يتبحر ويفهم يفهم كثر لونطري اكسبريس، يدخل الشين ديالي في الموقع يوتيوب، في اليوتيوب لو 59 كازابلانكا، يكتب غير لو 59 كازابلانكا يطلع عليه الشين ديالي فيها لي فيديو كونسيرنون اللي كنشرح فيها لونطري اكسبريس بالتفصيل، المراحل ديالها وامتحان اللغه ومعادله الشواهد، كل ما يتعلق بلونطري اكسبريس باش يفهموا اكثر. وانا غادي نخلي لكم دابا الرابط، اذا تقدر تدخل ليه تابونا وتفعل الجرس باش اشاك فوا نبوبلي شي فيديو يوصلك. ياسين مرحبا. Merci Marcelo. Wesh, entrée express ouvert actuellement. Salam, pour quel niveau? Pour quel niveau? B2, C1, B1, B2.
ما تدوش بها، ما تدوزكش في لونتر اكسبريس. تا واحد هنا وداير شين، بغينا نديرو ليك ابوني على باز دو كوا، على باز على المعلومات اللي كنعطيك. انت اش عطيتينا انتيا؟ القر والسكر على الكريتيك. هذا هو المشكل ديالنا في العرب، واعرينها في الكريتيك، في النقد، في الكريتيك. هذا كنكريتيكي وما كنديروش شي حاجه. انا بعدا راه طلعت لايف وكنعطيك المعلومه اللي قريت، وكنعاون الناس، واللي عنده شي كيسيون كنقول انت اش كديري؟ كتكريتيكي. يلا يلا يسهل عليك. بونسوار. لي كريتير ديال لونتر اكسبريس راه قلناهم، قلنا لاج يكون صغير موان دو 30 ans، الامتحان اللغة ان بون نيفو ان فرونسي، ان نيفو موين في لونجلي، ليكسبيريونس بروفيسيونيل تكون على الأقل عام، و سي بريفيرابل تكون بليس دو 3 ans، ومعادلة الشواهد. هادشي اللي كاين، ويكون عندك واحد شوية الفلوس في فون ديتابليسمون باش سيبونسيون، باش ملي تمشي تصرف بهم على ما تلقى خدمة. هادو هما لي كريتير. Combien ça coûte l'équivalence diplôme selon West? $227. J'ai deux diplômes master en génie électrique et technicien instrumentation pétrolière, 5 ans d'expérience. Quoi choisir entre deux diplômes? Deux diplômes master et technicien. Ah, bien sûr, master avec plus de points. J'ai un diplôme plombier 1 an. J'ai étudié juste 9 ans. خاص يكون الباك، ضروري من الباك. باك بليس 2 مينيموم، باك بليس 2. هادشي اللي كنشرحو دابا هشام عيت، كنشرحو البروسيدور اونتر اكسبريس. رجع الفيديو من الاول وتلقى لي زيكسبليكاسيون. ديبلوم كاليفي خاص يكون ديبلوم تكنيسيان. جي دو ديبلوم ماستر اون جيني. جاوبنا على هاد السؤال، جاوبنا. حسيبه عاد اكتبي السؤال. Les étrangers peuvent, bien sûr, les étrangers, Carole, enfin, les étrangers, gars, les nationalités du monde entier peuvent déposer demande Flandre Express. راني هادي بي. شكرا خويا، الله يحفظك. الناس زوينين اللي كيديروا لونكوراجمون، كيشجعوا الناس على هذيك. دابا تلقى بنادم عام معزم في حياته وباين لي هاد لونتر اكسبريس ما يقدرش عليه، وباين لي اريمه مسدوده ومخرج فيه الغل ديالو. انايا j'ai diplôme mécanique véhicule industriel, j'ai 6 ans d'expérience comme poste technicien système chez Mercedes Benz Truck. Comment je fais dire pour travailler dans Canada? دير بروسيدور اونتر اكسبريس اللي هي كتقلب على السكيز ووركر، صافي ديال العماله الماهره بحالك. غدير الدبلوم ديالك، دير ليكيفالونس عند ويس، وتبريباري امتحان اللغه تي اف ولا تي سي اف. منين تنجح في امتحان اللغه وتجيك معادله الشواهد، تقيد في البروفيل ديال في البورتاي ديال لونتر اكسبريس، ودوك لي بوين اللي غادي تجيب ان شاء الله، اللي غادي يعطيك السيستم، تشوف واش يأهلك انك تهز بوغ باش تدفع الاقامه الدائمه ولا لا. بدا قرا شويه، دخل canada.ca، قرا شويه. جواد عاطف مرحبا. Carole Faye, je suis en Mauritanie, comment je peux postuler?
كارون سي توت، كلشي كاين في الانترنت. غتدخلي ل www.canada.ca canada.ca وغادي تدخلي لغيبغيك ايميغراسيون، غتدخلي لونطري اكسبريس وتقراي اشنو خاصك. الا عندك الدبلوم وعندك سي فوزافي الدبلوم لا ليسونس او ماستر ولا باك بلس 2، vous avez le niveau bon niveau en français, l'expérience professionnelle plus de 3 ans. يعني عندك الكريتير باش تبوستولي. غادي تدخلي للسيت ديال لونطري اكسبريس وتعمري الفورميلير. ديك الساعه غادي يعطيك لي بوين اللي عندك، وهذوك لي بوين سور لا باز ديال النيفو دي بوين لي بتي واش تقدري دوزي ولا دوزي. نورمالمون ليكستراكسيون الاخرى تهزات على 436، يعني 440 450 تقدر تدوزك باش تاخدي اقامه دائمه ريزيدون بيرمانون. Bonsoir. Un enseignant de français a-t-il des chances dans les provinces francophones telles que Manitoba, Nouveau-Brunswick? Oui, عنده لي شونس، ولكن هاد لي دو بروفانس خاصك تشوف السي ان بي ديال هاد الانسينيون واش مقبول ولا لا، وتشوف اش من بروسيدير، واش نوميناسيون ديريكت ولا فيا لونطري اكسبريس. مرحبا مزيان العمر. À quel âge on peut faire l'entrée express؟ لونطري اكسبريس جينيرالمون كيكون لاج شويه طالع. علاش؟ لانه باش تقرا تشد لا ليسونس ولا تشد الماستر وتقلب على خدمه وتكوميلي داك لي لومبغ داني ديال الخدمه، ضروري يكون عندك واحد 34 35. ولكن ليديال انك تدخل لونطري اكسبريس وعندك الدبلوم والاكسبيريونس قبل من 30 عام، لان قبل من 30 عام كتاخد ماكسيموم دي بوين، تاخد 110 بوين. 110 بوين الا عندك قل من 30 عام. كل ما نقص عام كل ما كينقصوا خمسة ديال لي بوين، 5 بوين شاك اني. ديبلوم بروفيسيونيل بيان سور، باك بلس 2 كتدخل بها. enseignant en français bien sûr يكون عندك plus de chance في التيست دو لونغ انك تجيبي دي بون نوت. باك بلس 3 وخدام في الدفاع المدني تقدر توجهني من فضلك. الدفاع المدني خاصك تشوف السي ان بي ديالك شنو هو، تشوف الكود ديال الخدمه ديالك واش مقبوله ولا لا. الدفاع المدني يقدر ما كاينش الدفاع المدني. مع الدفاع المدني يقدر يكون وزارة الداخلية، يقدر يكون البومبية، يقدر يكون ماشي داكشي اللي كتفهم انتي. بالنسبه للسيد انت في ايطاليا وعندك جنسيه، الا عندك جنسيه ايطاليه راه تقدر تمشي لكندا هكذاك. مادام عندك الباسبور احمر تقدر تدفع فيزا بار انترنت وتمشي لكندا. ولكن عندك 6 موا ترجع وتعاود ترجع عاوتاني. ديك 6 موا الا مشيتي لتما تقدر تقلب على راسك. شي بومبيه. غادي دير سي ان بي بومبيي كندا وغادي يعطيك السي ان بي ديالك. الا كان في كاتيجوري بي
كاين كاتيجوري زيرو او بي. الا كان كاتيجوري ا ولا بي يعني عندك الحق انك تدفع لونطري اكسبريس، ولكن توجد امتحان اللغه مزيان ودير معادله الشواهد ديالك، لا ليسونس ولا هذاك، دير معادله الشواهد عند واس وتكمل البروسيدور. ومرحبا الا كان شي سؤال في استفسار دوز عندي الخاص نوريك. بغيتي تستقر يا اختي، اقامه دائمه كتعطى بلونطري اكسبريس. يعني خاص يكون عندك حرفه في يديك، يكون عندك اكسبيريونس، يكون عندك اللغه، ويكون عندك بزاف د الحوايج، وتدفع لونطري اكسبريس كيهاتوها الناس وتمشي. علاش قلت لك انايا علاش قلت لك انك تمشي تقلبي على خدمه، فهمتيني؟ تقلبي على خدمه تضربي 6 شهور وتعاودي تكملي 6 شهور، تولي عندك عام ديال الاكسبيريونس. من يولي عندك عام ديال الاكسبيريونس في كندا تقدري تدفعي الاقامه الدائمه. كريم، سي كوا لا بروسيدور؟ لا بروسيدور هي هادشي اللي كنقولوا فيه هادي ساعه ونص ديال الهضره، غترجع الفيديو من الاول وتخدمو وتبقى تصنت باش تفهم شنو هي لا بروسيدور. Bonjour, le TCF c'est bon pour moi, c'est possible. ما فهمت السؤال، دير سؤال باش نجاوبك عليه. في لي كومونتير غتلقى الكريتير دو سيليكسيون. الكريتير دو سيليكسيون غادي تشوف كل كريتير شحال ديال بوين اللي كيعطي، واحد اللين اخر ديال سيمولاسيون. كتدخل لواحد لو لين ديال فيه سيمولاسيون، غادي تدخل وتحط لي دوني اللي عندك، لاج، الدبلوم وداكشي، وكيعطيك في الاخر النومبر دي بوين اللي عندك. هاد جوج ديال لي ليان مهمين خاصك تخدموا بهم، اللي كيجاوبوا على بزاف الاسئله اللي كيطرحوا دابا. كان جي دو l'expérience dans le domaine de finance plus 5 ans. مزيان. سؤال كيتطرح بزاف، اسكو جي اون بون شونس. ما نقدرش نقول لك انا عندك شونس ولا ما عندكش. خاصك تدخل دير ليكيفالونس ودوز امتحان اللغه، عاد ديك الساعه يبان لك واش عندك شونس ولا ما عندكش شونس. ولا على الاقل دير سيميلاسيون، راه كاين سيت ديال سيميلاسيون، دخل ودير لي زيليمون اللي عندك، هو غادي يعطيك النومبر دي بوين. تسلفهم، جي با اسي دارجون بور لونطري اكسبريس، تسلفهم، دير اتيستاسيون دودون. ناري كلشي باغي يهرب من المغرب، حتى كون حلو الحدود كون بقى راك عارفه شكون اللي يبقى. Monsieur, s'il vous plaît, point, est-ce que c'est admissible ou non? 336. راه تهزو على 436. خاصك 100 بوان، خاصك 100 نقطة.
إلا كان تشوف السي ان بي ديالك واش كيقلبوا عليه لي بروفانس، تقلب على نوميناسيون. شكرا اختي نادية، تصبحي على خير. دومين دو توبوغرافي تشوف السي ان بي ديالو شنو هو، كان في الزيرو ا بي غدفع به، ديك الساعة تمشي ليه دير توبوغرافي ولا دير فوتوغرافي ولا دير اي حاجة، المهم عاد توصل تما ديك الساعة شوف شنو تخدم. جبري ماما سلام سلام. Je suis togolais, j'ai pas la licence. Est-ce qu'il est possible pour moi d'immigrer au Québec? D'abord, on parle d'immigration hors Québec. Licence, si vous n'avez pas de diplôme, bac ou la bac ou bac plus 2, vous ne pouvez pas immigrer, soit au Québec, soit au Canada. Comment faire pour savoir l'équivalence? Comment faire pour attestation de dons? L'équivalence ديرها في عند ويست www.west.org. قالوا لي انا خليته في قالوا لي هكذا، هادو نكتبوه. اتيستاسيون دو دون خاصو يصيبها لك واحد من العائله، سوا باك ولا عمك ولا جدك ولا جداك ولا خوك، يعطيك الفلوس وقال لي زيدك اتيستاسيون دو دون جو سوسين فلان فلان، عطيت لفلان فلوس لفلان فلانيه باغ فيغمون ولا باغ شيك، وتدقاليزا في المقاطعه. هادشي اللي كاين. Est-ce que le TCF est possible pour le Canada? Canada exprès parce qu'il demande le TF. TCF كندا مقبول، ولكن باقي ما بانش، هاد السمية ديالو كدور. اللي بغا يطلع مرحبا، اللي بغا يطلع يطلع فيديو مرحبا. Les infirmiers sont-ils bien classés sur un train express? التران اكسبريس دون با بريوريتي لاي بروفيسيون، هادو كاع لي بروفيسيون بحال
كدير ليكيفالونس ديال الدبلوم، ولكن ليكيفالونس ديال الدبلوم انفيرمي كيدارش في ويس، معرفتش انا شمن اورغانيزم كيدير ليكيفالونس ديال لي زانفيرمي، حيت سي اون ميتيي ريغلومونتي في لونطري اكسبريس. على خود خواتات نكتفي بهذا القدر، موعدنا في اللايف المقبل. ما تنساوش تابونا في ماشين يوتيوب، انت الا ما درتش اللايف هنا راه كنديرو في لاشين ديالي، وتابونا وفعلوا الجرس باش يجيكم لي فيديو اشاك فوا نبارطاجيه، كيكون ندير 2 فيديو شاك سيمين. لو ليان نخليه لكم في كومونتير. حاولوا تدخلوا للقناة وديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلوكم لي فيديو جداد.